يلا خلك عود، صار الصبح. هسه اني اليوم كلش منتظر هذا الفيلم. البارحة طلع بالليل بس اني كلش اخاف اشوف افلام الرعب بالليل. لا قالوا راح ينعاد الصبح حتى اشوفه سي. يلا اوكي خلي اجيب بس التلفزيون على السريع واخليه هنا واقعد اشوفه. لهذا يقولون هذا الفيلم الرعب يعني قصة حقيقية، هو هذا المهرج القاتلي. يلا هسه بدا الفيلم، يلا خلينا نتفرج. اوه شنو الصوت من الصبح؟ عم نجي مشغل التلفزيون ومعلي. اوه جيجي. اختي. جيجي ايش قاعد تسوي انت؟ يعني قاعد يجي على التلفزيون كلش عالي، ما تقول اختك نايمه خطيه ونعسانه؟ اختي ادعوا فيني بعد هذا الفيلم كلش حلو، انا صار لي اسبوع قاعد انتظره. شنو؟ فيلم رعب. طبعا هذا فيلم المهرج القاتل. بعد اختي هذا فيلم مو عادي، هذا قصه حقيقيه. شنو قصه حقيقيه؟ طبعا. جيجي وانت مصدق بشي شغلات؟ لا مستحيل اكو شيء، هذا كله كذب. اختي ليش ما تصدقيني؟ دا اقول لك هذا الفيلم رعب وقصه حقيقيه بس كلش حلو اختي ويخوف. هو البارحه طلع بالليل بس انا ما شفته، قلت اشوفه الصبح يعني كلش اخاف بالليل ابغى افلام رعب. جيجي شوف هسه عف كل شيء من ايدك، اليوم عندنا شغل كل شيء هوايه. يلا خلص الفيلم، شو تريدين من عندي اختي؟ شوف جيجي احنا البارحه مقررنا انا وياك ان نسوي حديقه للبيت، لان تعرف من الضوج ما عندنا مكان نروح له، فعلى الاقل نسوي لنا حديقه بالبيت حتى كل دام من الضوج نطلع بهذه الحديقه. صحيح احنا عندنا مكان ورا البيت. يعني قصدك نسوي حديقه نخلي بيه ورد ونخلي بيه قعدات. طبعا حتى يصير شكله كلش حلو، كل ما نضوج نقعد هنا نتفرج. صحيح لحدها كلش خوش فكره. بس اختي احنا ما لنا فلوس، احنا ما عندنا فلوس. ما ادري جيجي هسه خلينا نشوف ايش قد عندي بالصندوق حتى بعد نروح الاسواق ونجيب ايش نحتاج نشتري. اوكي لحد يلا على السريع شوف ايش قد عندك. يلا تعال اخوي خلينا نشوف هذا الصندوق خليه افتح. عندي بس 8 دايموند جيجي. احتمال تكفينا يعني نشتري بس كراسي. زين اختي احنا رادنا بعد نشتري ورد ويرادنا هواي شغلات حتى نسوي حديقه حلوه. شوف جيجي انا فكرت الورد ما راح نشتري، راح نروح للغابه ونجمعه، شو تقول؟ نروح الغابه؟ طبعا. صحيح لعد يلا بس اختي لازم نروح الصبح يعني ما نروح بالليل. اوكي جيجي شوف هسه لازم نروح الاسواق نشتري كراسي ونرجع. اوكي جيجي؟ اوكي يلا تعال. يلا تعال جيجي هسه احنا وصلنا. اختي هذا المحل يبيع كراسي كل شيء هوايه ويبيع كل الشغلات اللي نحتاجها، بس ما ادري انا عندي بس 8 دايموند ما اعرف تكفي. لا يلا تعال وخلي اسالك. يلا سالي على السريع. يلا سالي دخلت. اهلا عمو. اهلا بنتي. عمو انا محتاجه كراسي للحديقه بس ما اعرف ايش قد سعر الكرسي الواحد. الكرسي سعره 4 دايموند. حيل عمو هذا كلش غالي 4 دايموند. بنتي وايد الاسعار. اوكي عمو انا محتاجه 2 كرسي، ايش قد تحسب لي اياهم؟ اذا 2 اوكي راح احسب لك الواحد ب3 دايموند. هاي كله زين يعني 6 دايموند كل ما يصير. صحيح. يلا عمو هاي تفضل 6 دايموند. جيجي هسه احنا اخذنا الكراسي. بس الكراسي كلش حلوه. شكله كلش حلو. هسه طبعا اكيد راح تصير حديقتنا احلى. بس اقول لك اختي احنا مين راح نشتري ورد واحنا ما عندنا فلوس؟ شوف جيجي انا فكرت نروح الغابه لان اكيد الغابه كل شيء انواع ورود، فراح هناك نجمع ورد ونجي. صحيح بس اقول لك اختي لازم نرجع على السريع يعني كلش اخاف من الغابه بالليل، مو احتمال يطلع لنا هذا المهرج القاتل. جيجي قد مهرج قاتل. هاي شوف من قد ما تباع افلام رعب هيجي صرت تفكر. يلا اختي خلينا نروح البيت وبعدها اكل وبعدها نطلع الغابه. اوكي جيجي؟ اوكي يلا خلينا نروح على السريع. هسه وصلنا للبيت. يلا جيجي خلينا نحط الكراسي بمكانها. يلا اوكي خلينا نشوف شو راح يصير شكلها. اوكي بس وين نحط الكراسي؟ اوكي خلينا نحط هنا واحد وهنا واحد. هذا كلش خوش مكان. هسه بقى اختي نخلي هنا ورد حتى واحد يقعد هنا ويتفرج العصريه. بس انا ما ابقى بالليل اختي، انا كلش اخاف اطلع خارج البيت بالليل. جيجي شوف احنا هسه الدنيا الصبح كل شيء ما علينا، هسه راح نروح الغابه واحتمال نلقى ورد على السريع ونرجع. لحد يلا اختي خلينا ناكل على السريع ونروح لين تعرفي ما تتاخر بالليل. يلا تعال خلينا ناكل وبعدين نطلع. يلا اوكي هسه جيجي كنا وخلصنا كل شيء. يلا لازم نروح الغابه حتى نجيب ورد كل شيء هواي. يلا اختي بس اقول لك اختي هو صعب نجد الورد بالغابه، بس لازم نروح مكان كلش بعيد حتى نلقى الورد. اوكي طبعا جيجي لازم ندور بكل مكان. لحد يلا اكيد راح نلقى. لحد يلا خلينا نستعجل اختي حتى ما نتاخر ويجي الليل. اوكي يلا شو جيجي يلا. هسه احنا قررنا الغابه. يلا تعال جيجي تعال. اختي يلا لازم ندور ونلقى لنا الورد ونجمعه. بس شنو جيجي شو كل شيء ما جاي نشوف ماكو ورد هنا. قلت لك اختي كلش صعب نجد هنا ورد، لازم نروح بعد بالغابه واختي هناك مكان كلش خطر يعني انا سامع يقولون بيه حيوانات مفترسه. حيوانات مفترسه؟ طبعا. جيجي ما اتصور يعني اذا رحنا بعد ابعد يعني حيوانات مفترسه رح تطلع لنا. طبعا اختي هو كل ما تبتعد عن الغابه تجي الحيوانات المفترسه وانا اخاف اروح هناك. شو نسوي؟ لا جيجي شوف معليش متاكده هسه بعد الدنيا صبح يعني مو الدنيا ليه حتى نخاف. اوكي خلينا نروح هذيك الجهه ونجيب ورد ومتاكده راح نلقى ورد كل شيء هوايه. اختي لحد يلا شو نسوي؟ لازم نروح على السريع ونرجع. اوكي يلا جيجي يلا شو هاي الجهه. اوكي
اي يلا جيجي تعال ما بقى شيء نوصل للجهه الثانيه. أوه، وانت أختي. تقدر الحين نقورد كل شوي. اقول لك اختي باعي، احنا بحثنا كل شويه وما لقينا، انا اقول خلينا نرجع، تعرفين هسه راح يجي الليل وانا كلش اخاف هيك ندخل هواي بالغابه لا تطلع لنا حيوانات مفترسه. اوه جيجي لا تقول هيجي، انا متاكده راح نلقى ورد، بس بعد خلينا نمشي قدام ونشوف، اكيد راح نلقى. بعد يلا باعي بس شويه بعد، اوكي ورا نرجع، اوكي يلا جيجي ما يخاف، ما بقى شيء. شوف هسه بعد الدنيا صبح وكل شيء ما علينا. يلا تعال ورايا. اوكي جيجي هذا ورد لقيته. اكو ورد؟ يلا اخيرا. اوكي هاي اختي ذاك كم ورد، راح نروح نجيب ذاك الورد. اوكي يلا انت جمع من جي وانا جمع من جي. إيه. ايوه اخيرا راح لقيت ورد كل شويه، وهسه اخذه واجمعه ونسوي حديقتنا كلش حلوه. يلا خليني اجمع. اي هسه انا جمعت وردتين، يلا خل ناخذ بعد هاي الورده. زين بعد هاي شو ذيك ورده بعيده، يلا خل نروح ناخذ. واو هاي الورده صفرة كلش حلوه. اوكي يلا خل اجمعها. شنو بعد؟ هاي ورده، يلا خل نروح عليها. ايوه اخيرا صار عندي ورد كل شويه. ايش قد جمعت انواع ورد. انا كلش فرحانه. يلا هذا هم بعد ورد خليني اجمعه. اي طبعا يلا خليني اجمعه كله. وبس يجي وين راح؟ اللي راح اجمع ورد من الجهه. جيجي او هذا وين راح جيجي؟ معقوله راح بعيد؟ بس لا ما اتصور هو جيجي كان مو راح مكانات بعيده، هسه اكيد راح يرجع. يلا هسه خليني اجمع ورد بما يجي جيجي. يلا خليني اجمع. اي هسه انا قد جمعت ورد حيل. يلا سبق هذا الورد، واو هذا اللون ما جمعته، هذا البين كلش حلو. يلا خليني اجمعه، واكيد هسه اختي راح تفرح واسوي لها مفاجاه واقول لها جبت لك ورد كلش هواي. يلا خليني اجمع على السريع حتى ورا ارجع لاختي. اي هسه بقى بس هذا، بس شنو؟ انا وين راح ارجع؟ انا مين جيت؟ انا من نار جيت لو منا. ها شنو الغابة هاي كلش تضيع، بس لا يمكن انا جيت منا. يلا خل اروح على السريع. يلا خل ارجع، بس هاي شنو؟ هذا يمكن مو نفس الطريق. بس لا خل احاول امشي منا وبلكي ارجع لاختي. بس هاي شنو قاعد اشوف اني؟ هذا اسد؟ لا مستحيل، ساعدوني. هسه انا كلش خايف على جيجي، صار قد اصيح عليه اقول له جيجي وينك؟ جيجي ما قاعد يجاوبني، يعني معقوله ابتعد وضاع عن الطريق؟ معقوله؟ ما ادري. اوكي يلا خل اروح من هذا الجو ادور. جيجي تسمعني جيجي؟ هم زين هسه انا كنت مسافه كلش بعيده، وهم زين الاسد عافني، بس شو اسوي هسه اني؟ وانا جيت المكان ما اعرف بيه، يعني معقوله هسه انا ضعت وراح يجي الليل وراح اظل بالغابه. هاي كلها صوت اختي، قلت لاختي ما اريد اروح بالغابه بس هي لحت علي، هسه انا ايش راح اسوي؟ لا. هسه انا كلش حزينه ما اعرف شو اسوي. ايش قد بحثت على جيجي وايش قد صحت بس ماكو. ايش راح اسوي؟ لا مستحيل استسلم، لازم اصيح مرت الاخ. جيجي تسمعني جيجي؟ يلا خل اطلع هسه اجى الليل، وانا كلش احب وقت الليل، لين بالليل اخذ راحتي واصيد بكيفي وما حد ما يشوفني وما حد ما يبلغ علي. زين شو اسوي؟ خليني اروح ابحث بالغابه، لازم القى لي شخص حتى اخطفه واروح ابسه بالنفق مالتي، ومن اجوع اكله. يلا خل اروح. هاي ناكل ضوء، يلا خل اشوف بلكي القى شخص يساعدني، يعني كلش اخاف من الظلمه. بس ها شنو؟ قاعد اسمع صوت يمي. لا. هسه انا صدت هذا الشخص، يلا خل اخذ النفق مالتي ومن اجوع راح اكله. هسه صار الدنيا ليل وحتى اخويا ماكو، بحثت عنه بكل مكان ما اعرف شو اسوي. بس هنا اكو ضوء بلكي موجود. جيجي شنو اثر الدم؟ انا كلش خايفه على اخويا، يعني معقوله جيجي يكون صار عليه شيء؟ ما ادري، بس يلا ما يصير استسلم، لازم ابحث. جيجي هسه انا حبست هذا الشخص هنا وقفلت الباب وخليت المفتاح حتى من اجوع اجي اكله. يلا هسه انا خل اروح واكمل شغلي. يلا خل اطلع من النفق، انا هذا النفق السري مالتي، ياهو الاصيده اجيبه بهذا النفق احبسه ومن اجوع اكله. يلا خل اخلي العربه هنا حتى اروح على السريع. يلا خل اطلع. هسه تبعت اثر الدم وصلت لهذا المكان، يعني ما ادري احتمال يكون جيجي متعرض للحادث ويجي صار بي، واحتمال جه هنا. بس يلا خليني اشوف بعد وين اثار. اوكي هنا اثار موجوده وهنا اثار. بس شنو اثار؟ تودي لهذا النفق. شنو؟ لا خليني اختبئ. شنو هذا الجاي قاعد يشوفوني؟ لا مستحيل، المهرج القاتل. صح انا عارفه، نفس ما قال جيجي، المهرج القاتل يطلع بالافلام، صدق نفس ما قال انه هذا حقيقه مو كذب. ايش راح اسواني؟ لا انا كلش خايفه. يلا اوكي خلي اروح يطلع من هذا الكيف وانا ادخل بهذا الكيف واستكشف اشوف شنو بداخله. هسه جيت بهذا الجي واختبئت، طبعا حتى شفنا هذا المهرج القاتل، اذا شافني اكيد راح يقتلني. يلا اوكي هسه لازم انتظر يروح وبعد ادخل الكيف واستكشف، يعني احتمال يكون هو خاطف اخوي ما ادري. هسه هو راح ابتعد مستحيل راح يشوفني. يلا اوكي يلا خل انزل، لازم اصعد بهذه العربه. يلا امشي يا عربه، يلا لازم اشوف هذا المكان
وشوف احتمال اخوي بداخل هذا الكيف، ما ادري. يلا يلا امشي يا عرب امشي. حيل، بس هذا الكيف ايش قد عمله؟ بس انا كلش خايفه. يلا اوكي خلي احضر السيف مالتي، يعني كل شيء يصير. خاف يواجهني وحش شي ما اعرف. شنو؟ ايش قاعد تشوفوني؟ لا موت موت موت. إيه هذا الوحش لازم اقتله. موت يا وحش موت موت. يلا راح يقتلني. اوكي يلا يلا لازم ابتعد عنه واقتله. موت يا وحش موت موت. اوه لا معقول جيجي يكون هنا؟ ما ادري. يلا خلي احاول اقتل هذول الوحوش وبعد اقدر ادخل الجيجي. موت. ايوه اخيرا هسه انا قدرت اقتل هذا الوحش. يلا اوكي بقى وحش ثاني لازم اتخلص من عنده واستكشف هذا المكان. يلا يلا خلي ادخل. إيه هسه تقربت وبقى بس هذا الوحش لازم اتخلص منه. تعال تعال موت يا وحش موت موت. ايوه اخيرا واو قدرت اتغلب عليه. ايه هسه شو راح اسوي؟ لازم استكشف، يعني احتمال تكون بعد اكو وحوش اكثر. يلا يلا خلي ادخل واكون حذره. يلا اوكي بس شو هذا الممر؟ اني اول مره اشوف هذا الكيف ما ادري. بس يلا شو اسوي؟ انا كل على مود جيجي، يعني احتمال جيجي يكون بهذا الكيف ما اعرف. يلا خلينا ننزل. ايه هسه انا دخلت بس انا كلش خايفه. يلا خلاص رحنا احتمال يكون جيجي. جيجي جيجي تسمعني جيجي؟ هاي شنو؟ انا قاعد اسمع صوت اختي رانيا. اوه بس يمكن قاعد احلم اني. بس اني لا، اني خلص اني راح اموت، راح اصير مثل ذول الجماجم. لا اوه شو هسه انا صحت وماكو جيجي، يعني احتمال هنا ما موجود جيجي. زين ايش راح اسوي؟ ما ادري. يلا خليني ادخل واشوف. جيجي اخويا جيجي. اختي رانيا. جيجي هلا اختي. انت صحيح انا تعبان انا قاعد احلم. جيجي انا كلش فرحانه، يعني انه هذا المهرج القاتل طلع حقيقي وهو اللي خطفك مو صحيح جيجي؟ اي صحيح اختي، ارجوك ساعديني اختي، خلينا نهرب على السريع، هذا اللي يقتلني اختي. طبعا طبعا جيجي لا تخاف، انا عندي هذا السيف ومستحيل اخليه يقتلنا. يلا اوكي شو راح اسوي؟ زين هذا اختي. المفتاح هنا انا موجود. يلا خلي اخذه وافتح الباب. أيوه. يمكن هذا مو الباب. يلا يلا افتح يا باب افتح افتح. يلا خلي احاول يلا افتحها. استعجلي. ايوه اخيرا. يلا جيجي يلا هسه على السريع لازم نهرب على السريع، خاف يجينا هذا المهرج ويقتلنا. أي يلا صحيح. اركض جيجي اركض. اوكي اختي. يلا اركض جيجي. اي هسه انا رجعت لين دورت وما لقيت شيء، بس لا لا انا عندي شخص موجود بالنفق وراح اكله. اي يلا خلينا نروح على السريع. يلا جيجي هسه احنا نطلع من هنا الكيف. يلا اختي استعجل خلينا نهرب. جيجي ايوه اخيرا. شنو؟ اختي هذا المهرج قاعد اشوفه. اركبي على السريع اركبي. لا مستحيل اخليكم تهربوا من عندي الا الزمكم. تعالوا. يلا اركض جيجي اركض. ايوه اخيرا هسه احنا رجعنا. واخيرا قدرنا نتخلص من الرجل القاتل. راد يقتلني اختي بس انت انقذتيني، انا كلش اشكرك. جيجي لا تشكرني، انا هذا واجبي. اول شيء انا السبب لان انا اخذتك الغابه. إيه وانت قلت صحيح. لي تروحين وحذرتني بس انا كل هذا ورحت. اي بس هسه احنا رجعنا أخيراً. لبيتنا إيه. كل شيء مو علينا. ولهنا حبايبي وصلنا الفيديو، اذا عجبكم حطوا لايك واشتركوا بالقناه. نلتقي فيديو جديد. مع السلامه.